Hey سلام، ça va؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير ومرحبا بكم فيديو جديد. Alors في هذا la vidéo هذا غنوريكم des produits اللي انا كنقول انهم ربما ضروري يكون عند اي واحد كيربي الحيوانات. وبطبيعة الحال يعني مادام كتربي واحد الحيوان الا انك قادر توفر له او عندك les moyens باش انك تخليه يعيش مزيان. Alors من بين هاد les produits كاين هذا c'est الحب. هذا بالنسبة لي انا كنحماق عليه اكثر وقيلا ما كيحماقوا عليه الحيوانات، مشاش او كلاب. Donc هذا كيصلح للمشاش والكلاب بجوج. Voilà، هانتوما هذا كيصلح للقطيطات والكليبات. هذا بارفان ريحته زوينه، ماشي كنديروا ليه ولكن كنرشو، كنديروا القطط وكنرشو في البيت. ريحته زوينة زوينة زوينه. راه قرب يتسالى ليا، خصني ناخذو. ديال الكوك، ريحته واعره. هذا كيزيد يخليك، رغم انك انت déjà كتبغي ديك l'animal وكتبقى تبوس فيه، تبوس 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 تبوس، هذا كيزيد يشجعك انك تبارطاجي واحد الحب لديك l'animal. ريحته اللي هي زوينه، يعني كتشم داك القط فيه هاد الريحة او ديك الكلب فيه هاد الريحه، خصك تجي تبوسو. Alors هذا انا بعدا ما عمرني زعما نتخلى عليه. Donc ها هو راه كيتحل، ها هو من داخل زوين. انا هذا كيعجبني. هذا كيف ما قلت لكم انا الحب عندي هو هذا، خصوصا هاد الريحة الكوك كتحمقني. فراه كنرشو القطوطي وكنرشو حتى في البيت، كنشم الريحة ديالو حتى في البيت. زائد انه كيف ما كتعرفوا ان القطوط ما مزيانش انك تبقى دوش لهم كل ساعة كل ساعه. راه كيقول خصك دوش لهم مرة في العام او جوج مرات في العام فقط. فانا ما كنبغيش ندوش القطوطي، فكنضطر انني نرش لهم هذا ونمسح لهم des lingettes او كلينكس. فهذا ال coup de cœur ديالي هو هذا، هذا الحب ديالي انا هو هذا ال produit هذا. وثاني produit ديال الناس اللي كيربيو المشاش او الكلاب وكيلقاو معاهم معاناة في la litière. ملي كتربي واحد القط او واحد الكلب ما كيمشيلكش للطواليت مثلا. الكلاب نقدروا نقولوا انهم ما كيمشيوش لل toilette، mais القطوط خص يعني ضروري يمشيو للطواليت او la litière. Donc كاين هذا كنت خديته شحال هادي، كنت حطيتو، كنت صوبت عليه فيديو حطيته في التيك توك ونسيت ما حطيته لكمش، لان انا شحال هادي ما حطيت فيديوهات في يوتيوب. Donc قلت دابا علاش لما نصوروش ونحطو لكم، ربما ان شي حد يبغي زعما يكون كيعاني من هذا المشكل يبغي يستعملو. Voilà، هذا بالنسبة للناس كيف ما قلت لكم اللي ما كيبغيوش قطوطهم يمشيو لهم للطواليت وكيديروها في شي بلاصة واحدة اخرى، حيت انا قطوطي ما كانوش كيمشيو ليا للطواليت، كيمشيو ليا للدوش، الحمام، للدوش. فخديت لهم هذا ال produit هذا كترشو في البلاصة اللي ما خصش القط تمشي يوسخ فيها. بحال مثلا مشى دارها لك في البيت، كترشو في البيت، كتخويه في البيت. دارها لك في الصالون او وسط الدار او كتمشي ترشو في ديك البلاصة اللي ما بغيتيش القط هذا. غير هو خصو مداومه، يعني خصك تسالي القرعة كامله. انا كنت درتو المرة الاولى، المرة الثانية ما صدقش، مشيت لعند l'animalerie كنقول له داك ال produit ديالك اللي خديت ما صدقتش ما صدقش، غير شفرتي ليا فلوسي وصلتي ليا. Mais ملي كملتو تقريبا كامل بقى فيه غير شويه، الحمد لله لقيت معاه نتيجه. كاين هذا وكيمشي معاه حتى هذا. Donc هذا في القط بغيتيه يوسخ، هذا في القط بغيتيه يوسخ، بحال مثلا بغيتي يوسخ في الطواليت كتمشي كترشو في ال toilette. OK، كترشو في الطواليت، كترش ترش ترش كترشو في الطواليت. انا رشيتو كاع، ريحتو حتى هو pas mal، يعني ما مجهداش او لا خازه entre parenthèses. حتى هذا زوين. يعني تقدروا تاخذوهم بجوج، تقدروا تاخذوا غير واحد، انا خديتهم بجوج. Donc هذا كرشو كيف ما قلت لكم في البلاصه، راه دايرينها في التصويره، ها هي، كترشو في البلاصة اللي ما بغيتيش القط يوسخ لك فيها، وهذا كترشو في البلاصة اللي بغيتي القط يوسخ فيها، soit la litière soit الحمام بغيتي يوسخ لك في الطواليت. المهم هادو حتى هما لقيت عليهم نتيجة بهذا المصطلح. باقي ثالث produit اللي كنشوف ان ضروري يكون عندك كاول واحد باغي يربي شي حيوانات. Donc كنت كنعطيكم انا كمبدئيا بغيتي تربي واحد الحيوان، جبتيه للدار ما بغاش يوسخ لك، ما بغاش يوسخ في البلاصة اللي بغيتي يوسخ فيها. Voilà، هادو زوينين. Donc ثالث produit اللي خص يكون عندك، ثالث produit هو هذا. هذا كيصلاح الكليبات، وانا كنخدمو صراحة المشاش، الكلاب والمشاش. Donc هذا كان القط فيه البرغوث، كان الكلب فيه القراد. كنلقط واخا ديك ليطاليات الا خليتي القط يوصل للقراد، فغير تلق داك القط الا خليتيه يوصل لديك المرحلة يعني راك ما متهليش فيه. donc الا كان القط فيه البرغوث او لقيتي قط فيه القراد في الزنقة او كلب او هذا زوين. هذا انا كنخدم به في الملجا. هاد les produits اللي وليت كنت كنخدم بهم في الدار، mais هذا راه كنخدم به في الملجا وفي الدار. هذا déjà راه كان عندي في الملجا وهبطتو لدارنا، درت فيه واحد الكليبه كانت عندي فيها القراد وخدمت معاها به، donc بقى عندي في الدار. هذا obligé تا هو يكون عندكم. voilà، راه الاثمنه ديالهم زعما raisonnables، ماشي شي حاجة. هذا تا هو زوين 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 بزاف. هذا كتشدو كترشو، هذا راه بوربو، هذا مصطلح بحال البوربو ديال الدراري الصغار، وراه فيه تبارك الله كمية اللي هي كبيرة. كتشدو كترشو على الرقبة ديال العنق ديال القطيط اولا ديال الكليب، و voilà كدير له فيه ماساج، كدير واحد les gants كدير له ماساج في الرقبة ديالو. زوين هذا تا هو زوين. هادو ثلاثة ديال les produits ولا اربعة ديال les produits اللي وريتكم اللي لقيت عليهم راحتي وزوينين. وكيف ما قلت، الناس اللي عاد اول مرة غيربيو وخص ضروري خصهم واحد المشيطه ديال القطوط، الا بغيتوش الزغب يطيح لكم في الفراش، خصك تمشط له واحد deux fois par jour مثلا الا كان كيطيح الشعر بزاف. donc كاين بزاف ديال les produits اللي خصنا زعما خص الناس ياخذوهم، mais زعما كيف ما وريتكم هادو كاساسيات المهم انا كنحسبهم كاساسيات، وهادشي اللي كاين. voilà، نتمنى الفيديو، عرفتي راه كنزرب باش الفيديو ما يجيش طويل، ساعة واخا هكاك جا طويل فيه 6 دقائق. كنتمنى الفيديو يجي خفيف ظريف على قلبكم، ولا بغيتوني نبقى نحط لكم فيديوهات شحال هكا ما عليكم غير تقولوها ليا. voilà، هادشي اللي كاين، ومرحبا بكم في انستغرام اللي هو I need you shelter، فيسبوك I need you shelter، page فيسبوك I need you shelter، وتيك توك I need you shelter. و bye bye.